نخليو لو سافوار باش ندوزو لو سافوار فير. Alors, diapo suivant. Les variations des fonctions thermodynamiques. هادشي اللي كنتمنى انا من الصباح هذا. دونك هنا كندخلو في الترموديناميك ديال بصح. Voilà. Les variables d'état T et V. Dans les expressions suivantes des fonctions thermodynamiques, on fait abstraction, c'est-à-dire on néglige la variation de quantité de chaleur. Il y a des systèmes fermés. Voilà, équation différentielle des fonctions d'état. Donc on va تركزوا معايا مزيان. هادشي هو اللي applicable في les exercices. Alors, عرفنا دابا les fonctions, عرفنا d de u. D'après le premier principe, l'adhérent de Q plus l'adhérent de le travail. C'est bon? Donc d de u, il y a l'adhérent de Q moins P de V, la pression extérieure d de V. C'est bon? Donc on a le travail بالقيمة ديالو. Donc هذه العلاقة الأولى. العلاقة الثانية هي d de u كتساوي T ds moins P de V. هنايا تو سامبلومون شدينا دلتا كيو عوضناها، داكشي اللي استنتجنا مؤخرا إلا عقلتو. آخر حاجة كنا وصلنا ليها هي أن دلتا كيو ما هي إلا تي دي اس تو سامبلومون، دونك تعويض مباشر. ألوغ U est une fonction d'état. هنا ركزو معايا مزيان. U est une fonction d'état. ولا ما نكتبها هي ديجا هنايا. U est une fonction d'état. Cela veut dire quoi? شنو معنى ديال ديفيرونسيال d'état d'état fonction d'état؟ يعني أن لا ديفيرونسيال ديالها est une ديفيرونسيال توتال اكزاكت متعلق ليا بجوج ديال لي فاريابل. شكون هما لي فاريابل اللي متعلق ليا بهم هاد لا فونكسيون ديتا؟ هو بيان سور هادو اللي كيكون حداهم دي لا ديريفي، دونك دي مع في. دونك ما فونكسيون ديتا دلتا يو غتعلق ليا ب لونتروبي اس، غتعلق ليا ايضا ب لو فوليوم في. دونك شنو كندير؟ نركزو معايا مزيان. جو ديريف بارسيالمون يعني لاديرون دو يو par rapport à quoi? Par rapport à l'adhérent de S en fixant quoi? ملي كنديريفي، ملي كنشق الاس شنو كندير للفي؟ الفي كنتعامل معها كونستانت. سي بون؟ دونك راني خدام على دي دو اس. ملي كنشتق اليو بارابور او فوليوم كيفاش غتكون الاس؟ غتكون الاس كونستانت. فوالا هاد العلاقه هادي كنظن بلي هادي تقريبا مهمه. واضحه هاد ليكسبريسيون؟ دابا كاين اللي كيلقى صعوبه في انه يشد هاد العلاقات هادو تيتخلع. دونك لاحظوا معايا ملي كيكون الاس فاريابل في كتكون كونستانت. هنا الفو نوطي هاد اللعيبات اللي كنديرو هنا لتحت كيكونوا كنقصدو بهم انهم كونستانت. سي بون؟ الوغ شنو غادي نديرو دابا؟ ليدونتيفيكاسيون اونتر 1 و 2. شنو كنقصدو بليدونتيفيكاسيون اونتر 1؟ يعني غادي نحاولو ندمجو ما بين 1 و 2. ما بين 1 و 2 شنو عندي؟ دونك on a d'après l'équation 1 d de u égale t de ds moins p de v. C'est bon? Alors l'adhérent de u par rapport à S
en fixant le volume شحال غيساوي. يلا هنا simplement application هنا غادي نخدمو دابا ماتيماتيكمون. دونك شنو غادي نديرو؟ هادي هي notre fonction. C'est bon. Donc كيفاش غنشق la fonction u بحيث donc on a u égale combien? Égale ts moins pv. دونك لاحظوا معايا u égale ts moins pv. دونك إلا درت الاشتقاق ديال u par rapport à s, c'est bon, par rapport à s, où le volume est constant, en fixant le volume, شحال غنلقى؟ la pression déjà constante. Donc هادو c'est une constante. شنو هو la dérivée ديال constante؟ هو زيرو ياك. دونك غنلقى زيرو. عندي تي مع اس. إلا بغيت نديريفي تي مع اس شنو غادي نلقى؟ شكون هو الفاريابل شكون هو الكونستانت؟ الفاريابل هو اس ياك، و تي هي الكونستانت. متفقين معايا؟ اي دونك شنو غنلقى؟ تو سامبلومون غنلقى تي. واضحة؟ باش نشرحها باش نزيد نشرحها مزيان. وي شكون اللي بغا تسول؟ فازي. وي كاين شي سؤال؟ حنا مع إكرام، معرفتش فين مشات أمل. الوغ هانتوما باش نفهمو دابا باسكو هادشي سي اون كيسيون دابيتود اللي ممولفش هادشي كيلقى فيه اون ديفيكولتي. عندك تي اس فاش كنقولكم مثلا الاشتقاقات نتوما راه ساهلة. شنو هو لا ديريفي ديال دوز اكس؟ دوز اكس بريم هي هادي هي دو، ترواز اكس بريم هي تروا. دونك هنا الا لاحظت راه كاين الكونستانت، ها هو الكونستانت. الكونستانت هو دو، الاكس هو الفاريابل. دونك لا ديريفي ديال شي حاجة فاريابل مثلا لا ديريفي ديال اكس بريم، دونك لا ديريفي ديال اكس هو ان. دونك هنا درنا لا ديريفي بارابور ا اس، دونك اس هو اللي لعب ليا الدور د اكس، دونك ضربنا بحال ضربنا هنا في واحد. هادو سون دي كونستانت. دونك فوالا. ابخي شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لا ديفيرونسيال توتال بارابور او فوليوم. دونك لا ديفيرونسيال ديال u بارابور او فوليوم lorsque l'entropie est constante. دونك شنو هي المعادلة ديالي؟ تو سامبلومون غادي نمشي ندير تي اس، ندير لها الاشتقاق ديالها. دونك بيسكو اس كونستانت لا تمبيراتور كونستانت، دونك الاشتقاق ديال كونستانت غيساوي ليا زيرو موان بي في. دونك شكون هو الفاريابل ايسي؟ في هو اللي غيلعب ليا الدور د اكس، بحال مثلا تكون بي اكس بريم. شنو هي بي. دونك tout simplement la différentielle, l'adhérent de U par rapport à V lorsqu'on fixe l'entropie شحال غتعطيني؟ tout simplement غتعطيني هي moins V. c'est clair؟ واضحة ملي جبنا هاد الجوج؟ Oui, monsieur. c'est très bien. فوالا هادشي اللي كاين هنا. دونك ندوزو للديابو suivant.
Alors, عندنا fonction d'état f. On a d de f. Donc déjà عرفنا f هي u moins ts. Donc d de f هي la dérivée ديال u moins ts. Donc هي la dérivée ديال u moins t ds moins s dt. واضحة. On remplace d de u par son expression. Donc on a d de u l'expression ديالها. Et qu'est-ce que nous allons trouver? شكون هي l'expression ديال t de u? d de u هي q. Voilà, l'adhérent de q plus l'adhérent ديال le travail ياك moins t de s moins s dt. C'est bon. Donc l'adhérent de q اتفقنا على أنها هي t de s. Le travail هو moins p t de v moins t de s moins s dt. Donc je vais tout simplement, nous allons simplifier par t de s. Et donc il va nous rester que de moins p dv moins s dt moins p dv. Tout simplement. f est une fonction d'état. وغادي نحاولوا نديروا لها الاشتقاق ديالها مع لي فاريابل. دونك شكون هما لي فاريابل؟ دونك خصني توصلوا للمرحله ديال تعرفوا تحددوا لي فاريابل فاسيلمون هما اللي كيكونوا حدا دي. دونك عندي جوج ديال لي فاريابل هما لا تمبيراتور مع لو فوليوم. وبما ان f est une fonction d'état فهذا كيعني انني غادي ندير لها لا ديريفي توتال ديالها لا ديفيرونسيال توتال غادي يكون كيتعلق بجوج ديال لي فاكتور اللي هما t مع v. دونك هي tout simplement l'adhérent. Donc غادي نديريفي f بارابور الحالة الأولى بارابور à t en fixant quoi? En fixant le deuxième variable اللي هو le volume plus nous allons dériver la deuxième fonction. Donc nous allons dériver le f par rapport à quoi? Par rapport au volume en fixant la température. Bien sûr هنا غتكون d de v. لاحظوا معايا واحد الملاحظة مهمة. دونك إلا كانت عندك هنا دي رون دو t هنا كتولي دي t. إلا كانت عندك دي رون دو v هنا كتولي دي v. عقلتوا هاد العلاقة هادي راه ديجا كنخدمو بها يا ما كنحسوش بها من أيامات الباك. كنا كنطبقو هاد العلاقة هادي غير ما كناش كنردو ليها البال. الاشتقاق ديال لي فونكسيون إلا عقلتو كيكون عندكم جوج ديال الدوال g de x f de x. خيم شحال هي؟ في الأول كنتعامل مع وحدة على أساس أنها كونستونت. دونك كندير g de x كنفيكسي g de x وكنرد f x فاريابل. الحالة الثانية كنرد g فاريابل وكنفيكسي f de x. راه سي لو ميم برانسيب إيسي. دونك بحال قلتي مرة كنفيكسي t ومرة كنفيكسي v. المهم سكيل فو غوتنيغ أن هادو اللي كنفيكسيهم هما اللي كيكونو هنايا. هادو سون دي فيكس c'est-à-dire ce sont des constantes. Donc شنو غادي نديرو tout simplement nous allons essayer d'identifier les termes. Donc on a une fonction, nous avons une fonction u égale donc on a كنجيو كيما العادة on a شحال كتساوي la fonction f. La fonction f tout simplement هي u moins ts ياك هي u moins ts. مي الإشكال دابا اللي عندي أنا هو معنديش الفوليوم. لاحظتو با د فوليوم. وهادشي علاش هذا هو السبب الرئيسي اللي خلانا ندخلو الفوليوم في العلاقة باش نلقاو هاد الجوج هادو شتوهم اللي فيهم جوج ديال لي فاريابل لا تمبيراتور و لو فوليوم.
دونك غادي نجي تو سامبلومون نقول ان اف كتساوي موان اس تي ياك موان اس تي موان بي في تو سامبلومون. هادي هي لا فونكسيون ديالي. دونك غادي نجي نطبق عليها لا ديفيرونسيال. دونك لا ديفيرونسيال de f par rapport à t avec le volume est constante شحال غيعطيني. دونك لو فوليوم كونستانت لا بريسيون كونستانت كلشي غيعطيني زيرو. دونك كتبقى ليا t سي اون فاريابل. دونك لا ديريفي ديال الفاريابل هو واحد. دونك كتعطيني موان اس. سي بون. كدير العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه هي انني غادي نشد لا فونكسيون اف وغادي نديريفيها سيت فوا بارابور او فوليوم وغادي نرد لا تمبيراتور كونستانت. دونك ملي غادي نديريفيها بارابور او فوليوم افيك لا تمبيراتور كونستانت. دونك لا تمبيراتور كونستانت و الاس كونستانت cela veut dire quoi bien sûr que غادي يساوي ليا زيرو. دونك كتبقى ليا غادي تبقى ليا بي في. دونك الفي في هاد الحالة هادي مبقاتش زيرو غادي تولي كتساوي واحد. دونك كتولي ليا موان بي.